كانت السبب في أنه الدورة الدموية ديالو ولات عامرة بالنفايات، اللي خلات واحد الالدوستيرون يعني واحد الهرمون اللي كيخرج من السيرينال ولا ما بقاش كيعطي الاشاره يعني التبول يكون كثير، يلا كتلقاه كيخرج شي حاجه ديال البول قليله في النهار ديالو، ولكن لو ريست كيبقى معمر الدوره الدمويه، وكتجيه ليبرتونسيون، كيجيه الديابيت وكيجيه ليبرتونسيون. وشكون كان السبب ديالو؟ وهو الزياده في الوزن اللي جات له مع لا كونسوماسيون ديال الكحول. كذلك الاستعمال ديال واحد المجموعه ديال الادويه خاصه اللي كتكون اباز ديال الكورتيزول جينيرالمون كتزيد في الوزن. وانتم كتلاحظوها الناس اللي كياخذوا بزاف دوك لي كومبريمي او الدوايات اللي فيهم داك لي كورتيزول جينيرالمون كيكون عندهم زياده ديال الوزن بواحد الشكل كبير وكبير جدا. كذلك سن الراحه ولا سن يعني المتعه، ما نبقاوش نقولوا سن الياس، سن الراحه وسن المتعه اللي كتوصل ليه المراه، كذلك حتى هو هذيك الراحه اللي كتدخل فيها كتولي تعطيها زياده في الوزن ديالها. لي بيريود اللي الانسان كيلقى يحس براسو بانه كيعيش شي صدمه عاطفيه، او لا كتلقاه مثلا عنده شي مرض، او لا هذاك المرض ولا الصدمه العاطفيه ولا حتى هي كتكون لها سبب في زياده في الوزن. قله النعاس حتى هي من الاسباب الرئيسيه اللي كتكون في كتسبب في الزياده الوزن عند الانسان. الوغ لي فاكتور دو ريسك شكون هما اللي الناس المؤهلين والناس اللي كيكون عندهم الامكانيه باش انهم بسرعه تولي عندهم زياده في الوزن؟ الوغ الناس اللي عطاهم الوالديهم صيفطوا لهم الوراثه غير عاديه، الناس اللي كان واحد النوع ديال الناس، تصور جوج ديال الدراري كيقراو في نفس لا كلاس، سكنوا في الداخليه وكياكلوا نفس الماكله، واحد دغيا ديك الماكله اللي كلاو مشابهه، واحد طلع في الوزن دغيا والاخر بقى شاد الوزن ديالو بشكل عادي. هذا كيقول لك اودي هاد الناس هادو عندهم اون بريديسبوزيسيون جينيتيك، والديهم عطاوهم الامكانيه ديال انهم يقدروا يزيدوا في الوزن ديالهم بشكل يعني مفاجئ مقارنه مع وحدين اخرين. كذلك البيئه، فاش كنقولوا المحيط اللي كنعيش فيه، الا كان ملوث راه غيزيد لي في الوزن ديالي، الا كان المحيط فيه صداع يزيد لي في الوزن ديالي، الا كنت كنعيش في البيئه ديالي في واحد مع واحد المدير اللي دائما كيخلق لي المشاكل يقدر يزيد لي في الوزن ديالي، الا كنت كنعيش في الحياه الزوجيه ديالي مشاكل نقدر تزاد لي في الوزن ديالي. دونك المشكل البيئي، المحيط اللي كنعيش فيه يقدر يكون سبب في الزياده ديال الوزن ديالي. كذلك بعض السلوك، فاش كنقولوا بان هذاك السيد كيعطيها غير الكلاس والغرينيوتاج، الكلاس والغرينيوتاج كذلك من الاشياء اللي كتعطيني زياده في الوزن. الحاله الاجتماعيه، كاين واحد عاوتاني الانسان لما كيكون ميسور او لما كيكون الانسان ضعيف قدام الوليدات ديالو، بعض المرات كيبقى يرضخ لذاك الطلبات ديال الوليدات هاك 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 حتى كيلقى الوليد ديالو ولات عنده واحد لوبيزيتي انكرويابل اكوز دو كوا، اكوز ديال ما نخسر ليش الخاطر ديالو. هذيك ما نخسر ليش الخاطر ديالو غتخسر ليه الخاطر ديال الصحه ديالو، فهمتي؟ وهذا من الاشياء اللي يجب علينا اننا نراعيها باش ما نطيحوش في الاخطاء اللي كيوقعوا فيها الناس اللي قراب منا او الناس اللي سبقونا. اذا كان عندي زياده في الوزن اوتوماتيكمون شنو كنتظر انه تقدر تكون عندي مشاكل بعديه. هذه المشاكل البعديه شنو هي؟ اولا لما كيكون عندي زياده في الدهون كيكون عندي مشكل في التنفس، والناس اللي مثلا اللي كيعانيوا مع كورونا، الناس اللي عندهم زياده في الوزن هما اللي كيتعرضوا للمشاكل مع كورونا. الناس اللي عندهم دهون كثيره في الذات هما اللي كيتعرضوا للمشاكل ديال التنفس مع كورونا. هما اللي كيتعرضوا للمشاكل ديال التنفس في ايام الصيف، هما اللي كيكون عندهم مشكل ديال التنفس في ايام البرد. دونك لي تروبل ريسبيراتوار كيكبروا بواحد الشكل كبير وكبير جدا مع الزياده في الوزن او مع لوبيزيتي. كذلك هذا لوبيزيتي كتكون سبب ديال الكونسير دو بروستات عند الرجال، وكتكون سبب ديال الكونسير ديال المصارن عند الرجال، وكتكون سبب ديال الكونسير ديال الثدي عند النساء،
وكذلك السبب ديال الكونسير ديال عند المصارن عند النساء شنو هي لوبيزيتي، الزياده في الدهون او لا لوبيزيتي او لا الزياده في الوزن المفرطه كتقدر تكون هي السبب في تصلب الجدار ديال الاورده والشرايين، ولما كيتصلبوا كتعطيني واحد ارتفاع ديال لا طونسيون بحال بواحد الشكل كبير وكبير. الوغ كتكون كذلك سبب في ظهور التوترات العصبيه. الانسان اللي كيكون عنده الوزن كثير كتلقاه دائما مسكين ما كيقبلش الصداع، ما كيحملش يعني قوه المجادله، ما كيحملش بزاف ديال الحوايج، كيولي كيعيش واحد توترات عصبيه لا مثيل لها. الناس اللي عندهم زياده في الوزن كذلك كيتسبب لهم في السكري. الناس اللي عندهم زياده في الوزن كتسبب لهم في المشاكل ديال المراره، وهما اللي كتلقاهم غالبا كيحيدوا المرار بواحد السرعه كبيره جدا. الناس اللي عندهم الزياده في السكري هم كتكون عندهم ديك السبب ديال الارتجاع، وعندهم مشاكل ديال المعده ومشاكل ديال 12 والامعاء الدقيقه. شكون كان السبب ديالها؟ الزياده في الوزن. الناس اللي عندهم كذلك زياده في الوزن لا بريسيون ارتيريال كما قلت كتطلع عندهم بشكل كبير، الكوليسترول كيطلع لهم بشكل كبير، والمشاكل في المفاصل كتطلع لهم بشكل كبير، وهما اللي كيجيهم سكون ابل لي افي سي لي زاكسيدون فاسكولار سيريبرال، هما اللي كيتقطع لهم كيتهرس لهم العرق في الدماغ ديالهم، وكيبقاو مساكن يا اما يوصل يجيهم شلل نصفي، شلل ربعي او لا شلل كلي. وهذا كله السبب ديالو هو التصلب ديال الجدار ديال الاورده، الجدار ديال الشرايين، والنتيجه ديالهم كتكون هذه الامراض اللي لا يحمد عقبها. اذا لما كنشوف بان السموم طالعه عندي بواحد الشكل كبير جدا، كون على اليقين بانه غتولي عندي زياده في الوزن، ومن بعد الزياده في الوزن غندخل الوزن المفرط، ولا دخلت في الوزن المفرط غندخل لهذه الانواع ديال الامراض اللي تكلمنا عليها. اذا شنو هو المطلوب؟ المطلوب هو انني كيفاش يمكن لي نخرج من هذه القضيه هذه، كيفاش يمكن لي نخرج من الزياده في الوزن. الوغ الزياده الا بغيت نخرج من الزياده في الوزن، لا بروميير دي شوز ماشي اون سكون ابل اون دييت دراكونيان، كيجي كيقول لك ودي حبس ما تاكل حتى شي حاجه، كل غير نوع واحد من الفاكهه. خطا كبير جدا. حبس كل الانواع ديال الاكل واشرب غير الماء. خطا كبير جدا. هاد الامور هذه لا يجب على الانسان انه يبقى ياخذها او لا غير اللي سمعها من يوتيوب او لا سمعها من جوجل او لا سمعها من عند شي صاحبه في الطريق كيقول هذه نفعته اذا اجي انت انا ناخذ بها، وكينسى بانها هي اللي غتكون سبب في دخوله في الاصابه ديال المشاكل ديال لا يحمد عقبها، مثل الزهايمر، مثل الباركنسون، مثل التوقف ديال واحد المجموعه ديال الانسجه في الذات ديالنا لانها ما بقاش كتوصلها الماكله الطبيعيه. اذا لما غنجي نفكر ناكل ندير نطيح من الوزن ديالي، اشنو خصني نشوف دائما ماكله متوازنه، ولكن ما بين الماكله والماكله يكون ان اسباس دو طون. والشيء اللي كنقولوا دائما ناكل مع 12 وناكل مع 8 د الليل، جوج الوجبات كافيين باش انني نطيح الوزن ديالي، وباش انني نقدر نرجع للوزن الطبيعي ديالي. اضافه الى ذلك خصني نخوي النفايات اللي داخله عندي للذات ديالي. باش نخوي النفايات اللي كاينه عندي في الذات ديالي كاين كنتمنى من الله سبحانه وتعالى انه في القريب العاجل تولي عندنا الميكوفيتا. والميكوفيتا كتلعب دور مهم جدا في انك كتخوي المصران من الجهاز من النفايات اللي كانت فيه هذه 20 سنه و30 سنه و40 سنه. كل ما خوا ليا الجهاز الهضمي من النفايات كما قالوا لي البريطانيين كون لو فو اي à l'intestin le feu est au cerveau. في الوقيته اللي كيكون عندي العافيه في المصارم ديالي عرف بان العافيه كاين في الدماغ ديالي. في الوقيته اللي كيكون عندي الوسخ في المصران ديالي عرف بان الوسخ عندي في الدماغ ديالي. كل ما خويت المصران ديالي من الوسخ كل ما خويت اوتوماتيكمون الدماغ ديالي من الوسخ، وبالتالي كنخوي الذات ديالي كلها من الوسخ. وكل ما خويت الذات ديالي من الوسخ كل ما غادي نلقى راسي بانه لاغريس ما عمرها ما غتانستالا عندي في الذات ديالي، وهذيك لوبيزيتي غادي نتخلص منها. اذا باش نخوي النفايات اللي كاينه عندي في الذات ديالي قلت كنستعمل الميكوفيتا. كناخذ واحد الكويير اللي كاينه فيها في ديك البواطه ديالها، اون كويير بار جور، وكديرها في كاس ديال الماء كبير
كتخلطوا مزيان وكتشربوا. غالبا كتاخذوا من بعد الوجبه ديال الغداء او لا من بعد الوجبه ديال العشاء، والنتيجه كتكون هو انك كتخلص من جميع النفايات اللي كاينه عندك في الذات ديالك. النفايات اللي كاينه على المستوى ديال الخلايا والمستوى ديال المحيط ديال الخليه والمستوى ديال الانسجه، هذوك شنو كندير لهم؟ الصيام. وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون. اذا الصيام كيخوي ليا داخل الخليه والمحيط ديالها، والميكوفيتا كتخوي ليا كل ما كاين في الجهاز الهضمي، وكل ما خواو لي هادو كل ما غتشوف بانه الدهون غتبقى تنقص بواحد الشكل عجيب وعجيب جدا. ثم كاينه المساله الثانيه، خصني نرفع الميتابوليزم ديالي. وباش غادي نرفع الميتابوليزم ديالي لقينا بانه ثلاثه الاشياء كيرفعوا الميتابوليزم. الشيء الاول وهو القهوه، والحمد لله حنا دابا عندنا قهوه في المستوى العالي. غادي ناخذ قهوه مع 10 الصباح وغناخذ قهوه مع 4 ديال العشيه. هاد جوج ديال القهاوي غادي يرفعوا لي من الايض، وغادي يرفعوا لي من تحريك الدهون ومن تحليل الدهون. ماشي غير الدهون اللي غيتحلوا، بل البروتينات الزايده والسكريات الزايده. ولكن الموضوع ديالنا ديال اليوم تحريك الدهون الزايده اللي كاينه عندنا خاصه في البطن وفي الكبد وفي لي ميسكل اللي كاين عندنا في الذات ديالنا. ثم كاين عندنا كذلك مساله اخرى وهي لاسبيرولين والغانوديرما. لاسبيرولين والغانوديرما كيلعبوا دور ديال انهم كيرفعوا من المستوى ديال الايض، ثم كينقصوا من السموم اللي كاينه عندنا في الذات ديالنا. وكل ما نقصتي من السموم كل ما الدهون كطيح بواحد الشكل كبير وكبير جدا. الفواكه غنيه بالالياف، كتلعب دور ديال انها كتعزز الميكروبات النافعه ديالنا، وهي بهذه الاخيره هي اللي كتلعب دور ديال انها الميتابوليزم كيكبر وكطيح الدهون اللي كاينه زايده عندنا. ثم لي بوليفينول. لي بوليفينول هي كاين في الرمان، وكاين كذلك في الزيتون وفي الورق ديال الزيتون، وكذلك حتى في المرجان ديال الزيتون حتى هو غني بالبوليفينولات اللي غادي يقدر يعاون على ازاله النفايات اللي كاين عندنا في الضغط ديالنا، وبالتالي تنزيل الوزن عند الانسان. ثم كاين لي زوميغا، الاوميغا 3 حتى هي مهمه جدا في يعني النقص من المستوى ديال الدهون على المستوى ديال الذات كلها من الراس حتى الرجلين. وكناخذ 3 ديال لي جيلول بار جور كيلعبوا دور ديال انهم ينقصوا لي من الوزن ديالي. ثم البروتينات النباتيه. البروتينات النباتيه بحال العدس، بحال الفول، بحال الحمص، بحال اللوبيا، هادو كلهم كيفاش كيدار لهم؟ كنديرهم في واحد القرعه ديال الماء وكنخليهم يرقدوا بوندون 24 ساعه. ثم غير كتوصل ديك 24 ساعه كنغسلهم مزيان حتى كيتغسل بواحد الشكل لا يتصور، وكنعاود الغسيل 2 و3 المرات حتى كيتحيدوا منهم لي فاكتور اونتي نوتريسيونيل. داكشي اللي لقيتها اللي كتاكل انت اللوبيا وكتاكل الحمص وكتاكل العدس، اشنو كيوقع؟ كتلقى بان الكرش ديالك كتنفخ حتى كتولي بحال شي بالون ديال كره القدم. باش ما يبقاش عندي هذا المشكل هذا كنحيد هاد لي فاكتور اونتي نوتريسيونيل بالترقات ديال هاد المواد مده ديال 24 ساعه، ثم الغسل ديالو مرات متعدده حتى كتنقى داك العدس وداك الفول وداك اللوبيا. ومن بعد ذلك كندير اون جيرميناسيون ديال هاد لي برودوي هادو. اون فوا لا جيرميناسيون جو لا لونس، كنلونسيها بطريقه ديال انني كنزرعها ولا كنحطها فوق ان بلاطو